ولسه مكملين جريد 5 مع مادة الساينس second term Theme 4 Concept 2 Patterns of Motion in the Sky Lesson 5 Phases of Moon جريد 5. يلا بقى بينا في آخر ليسون معانا في second term في الساينس أطوار القمر. هنتعرف في الدرس ده على مراحل ظهور القمر. القمر بيمر عندنا بمراحل كتير، تيجوا بقى نتعرف عليها. The moon has different phases. تعالوا نتعرف على مراحل ظهور القمر. القمر أصلا معتم لكنه بيستمد ضوءه من الشمس، عشان كده في أجزاء من القمر بتكون مضاءة، أجزاء تانية تكون معتمة. تعالوا بقى نتعرف عليها واحدة واحدة. نفتكر مع بعض إن القمر أصلا معتم لكن بيستمد ضوءه من الشمس، يعني أي كده ضوء في القمر ناتج من الشمس. first phases عندنا وهي first crescent هو الهلال. It's the first phases of the moon. Small shine crescent each appear illuminated. جزء صغير جدا منه بيكون مضيء على كده شكل هلال. تاني بقى كده حاجة عندنا وهو التربيع الأول first quarter. Half of moon is illuminated and the other half is dark. بعد بقى كده عندنا first gibbous وهو الأحدب. The bright part increase gradually. بيزيد الجزء المضيء تدريجيا. بعد بقى كده عندنا وهو الفول مون اللي هو البدر. The moon fully illuminated appear in the middle of lunar month. يبقى فيه القمر مكتمل جدا ومنير جدا، مكتمل كامل بقى إنارته، بيظهر في نص الشهر القمري. ويرجع القمر بعد يعني كده بقى لدورته التانية. بعد كده عندنا second gibbous. The bright part of the moon's face decrease gradually. وفي الجزء المضيء من وجه القمر يقل تدريجيا لحد ما نوصل للتربيع التاني. هنا second quarter. Half is dark and the other half is illuminated. اللي هو فيه نص القمر يكون مظلم والنص التاني بيكون مضيء. إضاءة القمر تقل أكتر لحد ما نوصل للهلال second crescent. Small shine crescent each appear illuminated. يعني جزء بس مضيء بيبقى على شكل هلال. بعد كده بيرجع القمر لمرحلة المحاق new moon. احنا مش هنقدر نشوف القمر بس هنشوف حروف القمر. we can't see the moon but we can see the edge of the moon. بكده خلص الشهر القمري. مع بقى بداية شهر قمري جديد بيبدأ القمر يعيد دورته مرة تانية. ده كان آخر درس عندنا في second term في الساينس لجريد 5. أتمنى تكونوا استمتعتوا وما تنسوش تعملوا لايك وشير للقناة. شكرا ليكم.